عليكم، مرحبا بكم معنا في live واحد جديد، live رقم 14. اليوم معنا صديقة مريم، اليوم نتعرفوا عليها ان شاء الله كاملين. مريم اختي، الا كنتي معنا في ال live راني صيفط لك invitation. مرحبا مرحبا، السلام عليكم، كيف دوزت النهار ديالكم؟ سلام مريم، سلام، ça va؟ كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صحة لاباس؟ هانية؟ الحمد لله. مرحبا مرحبا بك معنا في ال live. الله يبارك فيك، الله يخطيك. شكرا بزاف انك غادي تزيد معنا في هذا ال live تبارج مع القصة ديالك. كي دوزتي النهار؟ كي دوز النهار ديالك؟ الحمد لله. مزيان؟ ça va، الحمد لله. غير بالنسبة للناس اللي معنا في ال live، هو الصوت هو هذاك، الصوت مزيان؟ انت كتسمعيني؟ انا مزيان، وانت؟ صافي، كنسمعك مزيان. بالنسبة للشات، الا ما كنتوش كتسمعوا شي واحد فينا مزيان قولوا لي الله يحفظكم. OK، نبداو. مريم، عرفينا على راسك شويه، شكون هي مريم؟ اش غنقول لك؟ oui. المهم فتاة مغربيه، قريت في المغرب، خدمت في المغرب، درت واحد expérience ديالي في المغرب، وقررت انني نجي لالمانيا نجرب حتى انايا l'Europe وديك الهضرة وداك الشيء زعما. سنة واحد. ايوا مهم، انا كنت قريت في المغرب، خديت الباك، كنت درت classe prépa ولكن ما كملتش. المهم ماشي غنبدا نتشكى نقول لك حكا، المهم انا ما قدرتش نساير داك ال rythme ديال classe prépa. OK. صافي، داك العام اللي انا خديت فيه الباك باش انا دخلت ال classe prépa، المهم ما كنت دوزت لا concours لا حتى شي حاجه، classe prépa كتدخل ليهم direct غير بلا sélection. صافي، من بعد فاش في المدينه؟ في الرباط. الرباط، OK. فاش شفت راسي ما غننجحش، بقيت كنقلب. الغلط اللي درت انني ما دوزتش les concours، واللي كنصح كاع الناس ما يديروش. واخا تجيب شي école تكون مثلا كتهز غير بلا présélection هذا، دوزو les concours، دوزو les concours انسان باش ما يبقاش limité في واحد le choix. واحد الحاجه، OK. صافي، داك الساعة بقيت كنقلب، لقيت هاد l'école ديال les infirmiers سميتها ISPITS، هي l'école ديال الدوله. OK. l'Institut supérieur de sciences infirmières. كانت يلاه الاول باش غادي تولي كدير ديك système ديال licence master. دابا لحد الان باقي غير ماستر، مازال ما كاينش doctorat في sciences infirmières في المغرب. المهم انا كاين واحد الشاج عندك، ما عرفت واش عندك واحد الشاج بشكال، ما عرفت، حاط التليفون ديالك فوق شي PC ولا شي حاجه؟ لا، كيجوني les messages. كيجوك les messages. عندك les kits، عندك شي kit ولا؟ أه، ما عرفت شنو هو les écouteurs ديالي باقي. دابا كاين واحد الصداع في شكل، ما عرفتش واحد. المهم ماشي مشكل، صافي كمل. بالنسبة لك كان الشاط ما كانش صداع، صافي. دابا؟ الشاط اللي معنا في الشاط، واش الصوت هو؟ دابا مزيان؟ صافي، حسن حسن. حيت كيبقاو يجيو les messages في انستغرام وكيبقى ديك la vibration ديال التليفون كدير داك l'écho. المهم قلت لك هاد l'école هادي ديال les infirmiers في المغرب هما des supérieurs، كيدخلوا بلا présélection بلا note، حيت فيها بزاف ديال les spécialités، ماشي فيها غير les infirmiers، فيها هادو les infirmiers en anesthésie، فيها les infirmiers techniciens de radiologie، les techniciens d'hygiène، فيها كاع les disciplines اللي كيخدموا في les hôpitaux. OK. صافي، دوزت ال concours، نجحت، دخلت كنقرا معاهم داك العام زعما pour sauver، خلاوها الكويريه باش نقدو الموسم، باش عام خاوي. صافي، المهم باش دخلت عجبني الحال، بقيت. المهم انا كان le rêve ديالي ندير la médecine زعما من يعني انت عارفه شنو باغا ديري من صغرك. آه، ولكن ما عرفتش شنو اللي خلاني فاش درت ديك l'orientation ديال sciences maths، شفت الاغلبية ديال les amis ديالي داروا باغيين كيفيزيو les écoles d'ingénierie، يعني ما كاينش اللي كيقول لك ايوا صافي انا كنت sciences maths وغنمشي ندير مثلا médecine ولا هادي ولا هادي. صافي، قلت زعما c'est le plus proche، tant que فاتني ال concours وهذا، نمشي ندير داك l'institut. منين درتها اكتشفت باللي كاين افاق بزاف، يعني في المغرب ما بقاش ديك العقلية ديال l'infirmier القديمه، ديال l'infirmier غيبقى خدام حياته كاملة في un service يدق الشوكة وصافي. يعني تقدمات الامور، عندك مثلا افاق تزيد تقرا شحال من حاجه. ساليت، المهم خديت الدبلوم ديالي، خدمت في السويسي. اش من ديبلوم خديتي؟ infirmière polyvalente. OK، شحال من عام؟ 3 سنين. Licence كتسمى، yeah. OK، يعني 3 سنين مورا الباك يعني. مورا الباك. OK، من بعد؟ من بعد خدمت، دوزت ال concours. كاينين des concours ديال la fonction publique في ال domaine ديال les infirmiers في المغرب، يا اما مع l'État، 100% l'État، يا اما les CHU بحال السويسي الرباط، بحال CHU الحسن الاول je pense في كازا، المهم محمد السادس في مراكش، بحال هاد les centres hospitaliers. صافي، من بعد نجحت، خدمت في الرباط. انا بغيت نبقى في الرباط، بقيت خدمت في الرباط، وهذا خدمت في سبيطار الراس راه. سبيطار الراس. صافي، خدمت في الاول، خدمت واحد ال service شي شوية صعيب، ال neurologie، بحال la réanimation، كانوا les patients شوية صعاب وداكشي. من بعد بدلت l'ophtalmo. ايوا منين شبعت الراحة في l'ophtalmo، جات واحد الموجه ديال داك، بعدا داك السبيطار الراس اللي كنت خدامه فيه، سويسي الراس، كانوا فيه 90% غير les jeunes. كانت ديك la vague ديال les jeunes بزاف خرجوا la retraite، كانوا غير les jeunes، les jeunes بزاف، les jeunes. وكان تبارك الله، yeah. بزاف الناس ما كانش عندهم الخبره. من ناحيه، ومن ناحية واحدة اخرى ان داك le fait انني خدمت مع الناس les jeunes كانوا ambitieux بزاف، ما كانش زعما غير خدم، ماشي بحال ديك العقلية القديمه، انا خدمت، عندي واحد le salaire fixe، c'est fini la vie، صافي نرضى بداكشي اللي كاين و je vais pas essayer de me développer ولا شي حاجه. بالعكس، كانوا la plupart اللي كيقرا في la fac، هاد اللي داير ماستر، هاد، المهم كلشي كيقلب باش يحسن الوضعية ديالو. Développer راسو، investir في راسو. Yeah، كاين بزاف د opportunités ربما ما كانوش شحال هادي. Yeah، تماما. صافي، جات ديك الموجه ديال كندا، الناس كيمشيو كندا، كتسمع فلان اللي خدام في les urgences مشى لكندا، فلانه اللي خدامه في l'ophtalmo مشات لكندا. شي شوي بدات هاد الموجه د المانيا directement، من بعد بدات هاد الموجه د المانيا. بزاف قبل كورونا، ياك؟ قبل كورونا. قبل كورونا، اه. مهم كانت une vague ديال l'immigration، الشباب تحت، بعدا في داك l'hôpital اللي انا فيه. يوميا ما كان يعلق. الهجره، كل شيء. الموضوع هو مريم. كل شيء هرب، كل شيء. ماشي زعما ما غنقولش. علاش في نظرك كلشي ولا خرج؟ واش الدكاترة ولا غير الممرضين اللي كانوا كيخرجوا؟ اغلبية. شي فرصة كيمشي. انا نكون معك صريحه، les médecins في المغرب كيقراو وكيضربوا تماره، الله يعاونهم والله يزيدهم، دار العاقه على قلبهم، شميشه مع راسهم. علاش هو غيمشي لشي بلاد وحده اخرى؟ كيمشيو كيديروا مثلا الا كان médecin généraliste يقدر يمشي يدير une spécialité على برا ويرجع يحل مثلا cabinet ولا يخدم مع الدولة ولا شوف شنو يدير. ولكن السبب الاساسي اللي كيخلي، انا كنقول زعما d'après ma propre expérience، هو الجانب المادي. من الاخر، الجانب من الاخر. يجيب. الانسان بلا نبقاو ندورو، ياك؟ بلا نبقاو نزوقو. من الاخر، صافي. القضيه فيها فلوس. صافي، كتلقى راسك كتخدم، والمشكلة le niveau de vie المغرب غلا، vraiment غلا. غلا بزاف. و les salaires fixes، les salaires. هاد شحال كانوا ال salaire كيشدوا؟ شحال كنتو كتشدوا في ال salaire صراحه؟ انا نقول لك دابا، هاد la nouvelle génération ديال les infirmiers، نقول لك انايا، مهم من 2004 2006 بحال هكا، في هاد les environs، تحسنات شي الوضعيه، حيت ولا الممرض كياخذ un diplôme اللي كيقدر يخدم به في الوظيفة العمومية على اساس انه اجازه، وكيخدم بالسلم 10. الوظيفة العمومية allgemein في المغرب السلم 10 كتكون في les environs ديال 5000 درهم، 5000 درهم et quelques. ولكن فاش كتكون خدام في l'hôpital كيكون عندك داك le prime de risque، واحد زعما انك كتخدم مع الناس les maladies، كاين le risque ديال هادي وهادي وهادي. كاين انك تمرضي انت تصابي ولا شنو؟ اه، هو le prime de risque كيتعطى لكلشي اللي خدام في القطاع الصحه، اللي كيت confronta مع المريض، زعما حيت كاين واحد le risque انك تقدر تمرض ب une infection، تقدر هذا. نفسية ربما. ولكن هما زعما في côté budgétaire كيفاش كيحللوها بهذا المنطق باش كيخليو ديك la motivation للناس يخدموا في la santé. كاين. لك نمشي، انا نمشي نمرض ولا كذا ولا هادي، راك عارف زعما comme motivation كي وكتختلف. مثلا un médecin ما كياخذش le même prime de risque qu'un infirmier. هادشي ديال النقابة بلا ما نهضروا. حاجة واحدة اخرى، OK. Infirmier زعما Krankenschwester، بحال شفت Krankenschwester في المانيا، Krankenschwester، OK. Schwester، genau. وكنظن في المغرب Krankenschwester ماشي بحال هنا. في المغرب باقي كاين الفرق ما بين Krankenschwester ولا Krankenschwester. في المغرب كدير كلشي، infirmier كديري كلشي، كتحيدي الدم، كتقابلي patient، كلشي، ولا كل واحد؟ انا واحد دير شرح لي، قال لي كاين الفرق، ما عرفت. انا نقول خدمتي في المغرب وخدمتي في المانيا، كاين الفرق بيناتهم؟ انا نقول لك الفرق اللي كاين. في المغرب كتكون ممرضة كتكون عندها بزاف ديال les tâches، ما كتكونش. الفرق اللي كاين ما بين المغرب والمانيا، المانيا شنو الا قدرت نقول لك 70% ديال الدور ديال الممرض هي ال Grundpflege، هي l'hygiène ديال ال patient، هي النظافة ديال المريض، يكون نقي، وعاوتاني ديك 20% ديال Beobachtung. Beobachtung ديالنا، يعني خصك غير تلاحظ وكذا، يعني ما كتلقاش عندك انت ما عندكش فين غتخدم عقلك ولا انت دير شي اجتهاد ولا genre بحال في المغرب. هنا لا، ما كاينش داكشي. في المغرب l'infirmier صراحة عنده دور كبير. بحال دابا حمزة قال لك في المغرب كدير نسبه كبيرة من الخدمة ديال عنده الصح تماما، عنده الصح. مثلا يعني تماره اكثر من هنا، اكثر من المانيا ولا؟ اش غنقول لك عاوتاني، لا مجال للمقارنه حمزه. علاش؟ في المغرب يقدروا يقولوا دابا الناس اللي خدامين في الصحة يقدروا يقولوا لي واقيلا انت جيتي في داك السبيطار داير هكاك. في المغرب ما كنخدموش من 8 ل 2 ومن 2 ل 8 ومن 8 ل 8 كيف ما في المانيا، وعندك Pause ديال 30 Minuten ولا so ungefähr. لا، في المغرب ما كنخدموش شوية وكنرتاحوا، كدير الخدمة ديال دماغك، ولكن كتخدم. يعني الانسان اللي عنده ضمير راه غيخدم، ما غتخليش مريض جالس زعما بلا دواء ولا شي حاجه. ولكن يعني la charge ديال الخدمة وداك la pression اللي كتكون عليك ماشي بحال ديال المانيا. المانيا اش غنقول لك، من غير انك خاصك تخدم وخاصك كاين داك الحضيه، ما خاصكش تجلس، ما خاصكش تبقى جالس ديما، خاصك دير ديما، du musst immer beschäftigt sein. ما خاصكش مثلا ساليتي الخدمة غتمشي تجلس ولا، ما كاينش هادشي هنايا. هذا هو الفرق. لا، ديما كاين الخدمه، لا، ديما كاين الخدمه، وفي les futilités، ماشي زعما y a pas grand-chose ولا هذا، داكشي في les banals، هذا ما كان. اما في المغرب كيف ما قال السيد، في المغرب الممرض راه كيدير بزاف ديال الخدمة اللي هنا les médecins اللي كيديروها، بحال les médecins. بحال les sutures دوك في les urgences. الدراري انا كنت كنشوفهم خدامين في les urgences، عرفتي راه كيديروا les sutures في الوجه، في والله زعما. يعني ولكن وقع شي مشكل، شكون كيتحمل المسؤولية كما قال حمزه؟ نقول لك هذا الشيء عاوتاني في المغرب، الا جيتي تهضر على مثلا على les tâches، هادو les tâches ديال l'infirmier وهادو les tâches ديال le médecin، ما كاينش عندنا واحد القانون ولا هيئة تاع les infirmiers. دابا راه الدراري في المغرب والناس اللي خدامين في la fonction publique في le domaine de la santé راه كيديروا النضال باش انهم يديروا لهم هيئة بحال في كندا، بحال المهم هما اكثرية فحال في كندا، فحال le système ديال كندا. ça veut dire غيخرج واحد القانون من وزارة الصحة غادي ت limiter، ماشي il va pas limiter en fait، ولكن il va concrétiser les tâches de l'infirmier. ها هما داكشي يكون clair بحال OK، clair. يعني Aufgabe ديالك ولا ال tasks ديالك. Genau. في المغرب das ist unterschiedlich. مثلا كتلقى شي Krankenhaus اللي كيديروا فيه les infirmiers des tâches، وكاين في شي Krankenhaus واحد اخر ما كيديروهمش، كيديرهم مثلا le médecin interne ولا le médecin résident. يعني دابا انت وداك انت ولا ال médecin، شنو شكون قال لي راسو ولا بغى يزيدك مهام يزوم ليك، بغى يقص لك مهام نقصهم ليك؟ ما كاينش واحد ال système خدام عليك، كل واحد يدير داكشي اللي بغا، ولا كل سبيطار فيه داكشي على حساب غنقول لك كيختلف؟ انا عن تجربه هذا الشيء كي بحال الا تقول العادات، ال Gewohnheiten ديال واحد ال Krankenhaus، هذوك العادات ديال داك السبيطار هكاك. كتجي كتلقى مثلا الناس كتجي. من واحد جديد، كتلقى الناس في les urgences كيديروا les sutures، كتلقاهم كيديروا la sonde urinaire، داك ال cathéter، ال Blasenkatheter، حتى انت كديرو، ما عندك ما دير، يعني كتمشي. واحد العادة كتلقاك صافي كتمشي على واحد ال système كان خدام قبل منك، تمشي عليه. هذا ما كان. وكما قال لك حمزه، انا قال لك تحدي، واحد النقطة قال زوين، قال لك تحديد المهام هو خطوة كبيرة باش واحد المهنة تكون professionnelle وكترتبط بالمسؤولية ديال المحاسبه، كتربط المسؤولية ديال المحاسبه. تماما. مرحبا بك خويا. يعني دابا خديتي الباك، قريتي 3 سنين، خديتي الدبلوم ديالك، خدمتي في المغرب. شحال من عام خدمتي في المغرب؟ واش غنقول لك، تقريبا 7 سنين اللي خدمت في المغرب. تبارك الله، راه خدمتي صافي. انا راه لا احكي من فراغ، انا راه عارفه. سنين اوه دوزتي، انا كنصحابي دوزتي عام وعلقتي. لا لا. 7 سنين. شوف، تفقد الامل. تفقدي الامل، ولكن حدك الرباط. الرباط، بقيت في السويسي انا. الرباط. اه. شنو المعاناة اللي كيمروا من هذا القطاع ديالكم في المغرب؟ شنو هما فعليا التحديات اللي كنتو كتمر منهم والصعوبات والحوايج اللي فعليا قلتي صافي انا ما بقيتش قاده، خصني نخرج من البلاد هذه، ولا ماشي بلا، ولكن ال domaine ما نقدرش نخدم فيه في المغرب؟ اش غادي نقول لك، هذا السؤال هذا شوية عنده علاقة بشخصية الانسان، يعني هذاك السيد ولا ديك السيدة اللي كتخدم ك infirmier ولا ك infirmière في المغرب، كيفاش هي la personnalité ديالها. ça veut dire الا كنتي انت من النوع اللي tu es fort de personnalité، tu exiges، انا ها هما، شوف الشريف، الطبيب، انا غتقول لي ديري une sonde urinaire لراجل، sonde urinaire لراجل فيها le risque باش يدير ليا une hémorragie، انا ما غنديرهاش، انا ما غاديش ندير ديك la sonde urinaire vu que كاين le risque ديال ان السيد يدير ليا une hémorragie. c'est pas parce que انا je suis pas compétente، mais باش ن éviter انا داك le fait ان وانت درتيها ولا انت، حيت ما كاينش كيف ما مسؤوليه. كاين، ما كاينش تحديد ديال سميتو، انا je suis pas couverte. يقدر يجي مثلا داك الا طرا شي مشكل غيقول لك ايوا اش داك اختي انت، اش داك؟ يعني اللي بغيت نقول لك، هاد الصعوبات فين كتكون؟ كاين الانسان مثلا l'infirmier في المغرب، كاين اللي كتجيه مثلا، كيجي واحد، كيجي الطبيب كيقول له دير هادي ولا دير هادي، صافي كيمشي كيدير ديك الحاجة بلا ما يفكر هو واش ديك الحاجة غيقدر يطيح فيها في واحد le risque، حيت هنا كيبداو المشاكل. يعني الا مشات طرالك شي مشكل ولا شي حاجه، ها هي انت tu vas déprimer، دير له انت ال burn-out تما كاع، يعني كيبداو. ولكن جيت تفكري فيها، اللي غيكون الضربة ولا المسؤول هو الطبيب، انه هو المسؤولية ديالو ماشي ديالك انت. يعني من غيرجعوا اللي هو ماشي انت. ولكن في المغرب بحال في المانيا اللي فاهم يبقى شحال كنمشيو للمسؤول، المسؤول انت اللي خص، ولا في المغرب كتجيب الضعيف فيكم؟ المغرب كوكب اخر. المغرب كيقول لك طحت السمعة علقوا الحجام. هذا الشيء هو المغرب، شدات لك انت في يدك، انت غتمشي فيها. هذا الشيء اللي كاين. هذا هو علاش الناس دابا منوضين حاله، راه شي les amis ديالي في المغرب. ولكن تقدر تعيش مشكل واحد اخر، تقدر تقول طيب لا ما بغيتش ندير هذه، يجروا عليك من الخدمه. لا. parce que دابا انت ليا لا، ما يجريش عليك من الخدمه. ما كيجريش عليك، OK. شوف. يعني ما كاينش هذه القضيه. انا زعما علاش انا فخورة بهذا الجيل ديال الممرضين والممرضات الحاليين، هي انهم عارفين قيمة راسهم. ما بقاش داك العهد ديال زمان ديال حكا السي الطبيب هو اللي كيجي. دابا يكونوا معنا دابا médecins يقولوا هاد خيتي هادي باغا دير لينا النقابه. les médecins، الدراري les jeunes تبارك الله عليهم صراحه، الدراري عقلية زوينه. les jeunes راهم فاهمين وكيتفاهموا مع بعضياتهم. وشوف، وشتي parfois كطيح مثلا في شي service ولا في شي hôpital اللي ما كتكونش ديك العلاقه العموديه ديال انا je suis médecin وانت tu es infirmière، tu vas دوك les ordres. كاينه، لا، كتكون team، كتكون خصو يكون اصلا. كاينه. راكم نتوما team. كتكون team، يعني مثلا الا شافك انت ما غتقدريش ديري ديك la tâche ولا tu n'es pas sûre de toi ولا خفتي ولا شي plan، حيت شوف، والله الا كنعرف دراري، des amis ديالي كانوا معايا في l'hôpital، دار des sutures مثلا، حيت انا في سبيطار راس، يعني عندنا من العنق الفوق، كيدير des sutures مثلا في les urgences، بنادم كيقيس له شي nerf ولا شي حاجه، كيدير une paralysie faciale ولا شي حاجة في حال هكا. يعني شنو غادي، فهمتي؟ يعني الانسان اذا شاف راسو مثلا شي plaie ولا شي حاجه، يعني شنو بغيت نوصل لك، tant que ما كاينش واحد القانون، اطار قانون ولا هيئة اللي كتقول لك ها شنو ما ديرش. Essaye de انت دير ديك la couverture ديالك راسك. الا شفتي شي حاجة قضية حامضه، ارجع للور. ارجع للور، يعني تعلم تقول لا. ما تغيسكيش. Sinon حمزه، الصعوبات اللي كاينين، اش غنقول لك، شوية مثلا ما كيكونش عندك ال matériel كافي. Matériel، okay. هاد الهضره، كتلقى راسك مثلا بحال دابا انا كنت خدامه في السويسي، سبيطار قد الخلا، ميزانية كبيرة وشحال من حاجه، وكي المغرب كامل كيجي لداك السبيطار، و parfois ما كتلقاش حتى la moindre des choses باش غادي تخدم. هذه حشومه. حشومه. هذه حشومه. حشومه تعاود شي واحد. مشكله. ولكن دابا انت بعد قريتي وتعاني دوزتي معاهم 7 سنين وتقاتلتي وتعلمتي، ولكن واش واحد الوقت قلتي الالمان؟ واش الالمان جات صدفة ولا جاتك على غفلة صافي الالمان، ولا داكشي بدا بشوية بشوية تدريجيا؟ واش غنقول لك، انا الا قلت لك والله انا ما عمر في حياتي ولا زيدي حوايجك يتعلق. انا ما عمر ما كانت عندي في حياتي l'intention انني نجي لشي بلاد نخوي المغرب، وحق الله، لا قرايه ولا خدمه، ما عمر ما فكرت فيها. ولكن الا قلت لك كتشوف، انا قلت لك j'avais la chance. واحد comment عجبني بزاف، قال لك الشعار ديال السبيطار: كل نفس ذائقة الموت، تدخل تقدر ما تخرجش. كاينه خويا، كاينه. انت وزهرك. في اخويا حمزه، سير المغرب، سير المغرب راه زوين. دابا شوف، اهم حاجة ما توصلش السبيطار. صافي، ولكن شوف راه في راسك، زعما الا جينا نهضروا على la compétence، على اليد، الخدمه، الحرفه، والله الا في المغرب الا الناس حريفيه على هنا بزاف. لا les infirmiers، والله والله شفتي في المغرب تبارك الله وصل عندي كتلقى des infirmiers راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. انا كنشوف هنا parfois les médecins حمزه ils souffrent باش يدير une voie veineuse، يدير ديك اللعيبة د la perfusion، ولا باش يدير un prélèvement. والله العلي العظيم il souffre vraiment، ويجرب هنا ويجرب هنا ويجرب هنا. في المغرب طق طق، نوض على سلامتك. شتي لاكم علاش عاوتاني؟ ولكن كنظن احصائيا في الاخطاء الطبية في المغرب اكثر من المانيا احصائيا. علاش؟ هذا هو. صح لي لك خطا. انا نقول لك علاش ال plan، حيت حنا في المغرب ما كنخافوش، ادخلوها بصباطيكم. الا بغى يدير شي حاجة راه كيخاف، علاش؟ علاش كيخاف؟ لان هنا رجعوا للهضره اللي قال حمزه، المسؤوليه. صافي راه عارف هذاك الشيء مسؤول عليه هو، فهمتيني؟ في المغرب يقدر يلصق اللي بغى. والمتابعه، وهنا المتابعه. حنا في المغرب مهم مساكن الناس، المهم داكشي كيضر في الخاطر الصراحه، ولكن ما عندنا ما ندير، لا اله الا الله. انا شي واحد الحاجة عمرها بغيت تفهمنيها صراحه، في المغرب كيوقع شي خطا طبي كيقول لك مكتاب، هذه ما كتبغيش تفهمنيها صراحه. درنا اللي علينا. درنا اللي علينا. انا ما كتبغيش تفهمني شنو هو الفرق، شنو واش دخل المكتاب في خطا طبي، جوج حوايج مختلفين تماما. وزعما ديك اللعبة كتسقى لك راه مكتاب ليك، فهمتيني؟ المهم دابا انت جيتي في المانيا، كيفاش جيتي المانيا وعلاش المانيا؟ وما انا الا قلت لك انا المانيا الصراحة ما كانش عندي شي هدف ولا شي حلم. انا من دوك الناس اللي جاوا لالمانيا على خاطرهم، يعني بشوية صدقات. انا شنو قلت دابا؟ دابا انت شوف، دابا في المغرب في الوظيفة العمومية عندك الحق انك دير واحد l'option سميتها la mise en disponibilité. Ça veut dire الا كنتي موظف في القطاع العام، في جميع القطاعات في المغرب، القانون كيعطيك الحق انك دير عامين، خص يكون عندك واحد السبب. كتعمر واحد الورق يا un motif، كتعمر الورق ديالك، كدير طلب انك بغيتي عامين ما تخدمش، ما كتخلص. ما تخدمش كاع. ما تخدمش، ما كتخلصش، ولكن le poste budgétaire ديالك كيبقى. Ça veut dire راك كتبقى مازال محسوب على داك القطاع، ياك؟ هذه une option اللي شجعات بزاف ديال الناس في هذا le domaine ديال la santé باش انهم يهاجروا. حيت شنو كتقول؟ انا ما خاسر والو، غنجرب ندير عامين في المغرب، le poste ديالي باقي عندي، غنمشي، عجبني الحال وتبارك الله، ما عجبنيش الحال غندير une expérience ونولي بحالاتي لبلادي. واخا الصراحة لحد الان واحد البنت اللي دارتها، هذيك حاله خاصه، هي اللي رجعت للمغرب، جات هي لالمانيا ورجعت ما قدراتش. دابا انت 7 سنين تخدم في المغرب، واش بصح بزاف ديال الدكاترة وديال les infirmiers كيخرجوا من المغرب؟ واش بصح هذه القضية ولا اشاعه؟ الصراحه. كيخرجوا من المغرب، كيهاجروا. انا les médecins ما نقدرش نقول لك les médecins كيهاجروا بزاف، انا هذه ما نقدرش نقولها. Les médecins ما كيهاجروش بزاف من المغرب. قلت لك لا، كيمشي يدير une spécialité وكيرجع للمغرب. علاش؟ وال médecin غيجي للمغرب، غيحل un cabinet، غيبدا يدير consultation 300 درهم، الا كان يدير لك شي فلوس. Mais bien sûr، mais bien sûr، les médecins في المغرب راه ضاربين العاقه مع راسهم، اللهم لا حسد، الله يزيدكم. شوف شوف، غير ما يكونش كيمصوا الناس دمهم، يكونوا خدامين فعليا، كيديروا خدمتهم معقول، ماشي مشكل، من حقهم. غير يكون داكشي معقول وما يكونش كيستغلوا الناس. اما من حقه، قرا، ضرب تم على راسو، من حقه، غير ما يكونش استغلالي ولا شي واحد ميت وما كيقول باقي حي، منين كيديروا عباد الله. متفقه معاك، هذا ما كان. خويا حمزه، الاسئله واحد شويه، ندوزو الاسئله. دابا بقى حنا في المغرب، ما جيناش المانيا. كيفاش اذا كان دغيا الرق ندوزو المانيا، كيفاش لقيتي راسك في المانيا؟ ايوا يا سيدي، لقيت صحاباتي، كندور ها، لقيت راسي بوحديتي، بقيت في داك السبيطار، ما كاين ما كاين. انا كندا ما قديتش عليها، بعيده. وكندا علاش انا ما كانوا deux options les infirmiers في المغرب وحتى لحد الان، يا اما كندا يا اما المانيا، هادو هما les plus sûrs واللي كيديروهم بزاف زعما am häufigsten. كندا لان عندهم نقص حاد في ال domaine ات هذا. وكتكون la procédure sûre، يعني انت الا مشيتي في هذيك سميتو tu vas investir، bien sûr que واحد النهار راك غادي تمشي يا هنا يا هنا. انا علاش ما optيتش لكندا؟ اولا كندا خاصك فلوس، انت خاصك فلوس، خاصك تدي معاك فلوس باش تكري، باش ما كيعطيوهم شي فلوس، ولكن ما كيعطيوهمش زعما genug zum Leben، كيعطيوهم، خاصك انت تدي معاك على الاقل. انا واحد الولد كنعرفو مشى دا معاه 9 المليون باش انه يمشي لكندا يقد اموره. ماشي اي واحد يقدر يجمع 9 مليون. لا، انا لا، على ود هاد l'option écartيت كندا، sachant que كندا تقدر تمشي ليها بلا moindre d'effort، ما تتقرا لا لغة لا حتى شي حاجه، كدير كت suivi ديك la procédure، كدوز واحد الامتحان genre بحال Vorstellungsgespräch ولا sowas، كتنجح، كتبدا la procédure ديالك ك démarrer، كتسنى كتخرج لك الفيزا ديالك، ياك؟ Ouais. علاش انا قلت المانيا؟ انا شنو قلت؟ انا من داك النوع اللي كنقول الحاجه، انا ما عزيزش عليا نتسنى، نبقى جالسة كنتسنى تيقولوا لي هما حكا اجي هاك. لا، انا عزيز عليا ن activer la procédure راسي. شنو قلت؟ قلت كندا الى المانيا، الا قريت انا غنقرا، غندفع، غندوز Vorstellungsgespräch، غندفع le dossier ديالي، يعني انا اللي متحكمه في ديك la procédure، صافي. كتخلي الوقت ديال ان l'équivalence تخرج ليك، مسائل هذه من هنا من هنا، صافي، هذا ما كان. Par contre تعلمتي اللغه، دفعتي. Par contre كندا انت كتبقى كتسنى، يعني ماشي انت ما متحكمش في الوقت، هما كيتحكم، الوقت متحكم فيك. هذه هي pour ça que j'ai opté pour المانيا، هذا ما كان. انت خديتي عامين، خصك عامين تنظيف فيها الامور ديالك. عامين تاخدي فيها la décision، est-ce que tu vas rester ولا ترجعي بحالاتك. صافي. صافي. اي صافي، خديتي ديك عام بدي خدام على خديتي خدام على راسك، قريتي اللغه. لا لا، انا قريت، انا خدامه حمزه. OK، استغليتي مزيانه هاد القضيه. قريت وانا خدامه، كنخلص l'école راسي من فلوسي. واش انا بوم يتهناو مني وغادي نرجع نقول لهم عطيوني؟ لا، ما جاتش. ما يعطيونيش اصلا، ما يعطيونيش. لا، زعما تكون saveيتي شوية فلوس ولا شي حاجة ولا جمعتي. لا لا لا، انا ولكن واقيلا الخلصة ما كتساعدكش تجمع. ما عندك ما تخبي اصلا. تعيش. ما كيعطيوك ما تخبي. ياك؟ المهم قريت. الالمان. دوزت ال B1، بديت فاش دوزت ال B1، ديك الساعة كانوا الناس كيجيو بال B1 بزاف، زعما كانت غير B1 كافيه. دوزت ال B1، بديت la procédure، كنصيفط l'équivalence، مسائل. كانت عندي واحد صاحبتي كاينه في فرانكفورت، راه كتشوفها، هي كانت directement من مور ما خدينا الدبلوم، ولكن هي عندها la famille في المانيا، يعني elle était motivée وعندها عندما تجي. Par contre انا ما كنعرف حتى شي حد في المانيا، ما عندي عائله، ما عندي حتى شي حد. هي ولكن عندك راسك. صافي وسيدي ربي. عرفتي، يكون معاك راسك راه شي حاجة مزيانه. صافي وسيدي ربي فقط. عاوناتني، صيفطات ليا دوك les liens genre فين تقدري تقلبي، مسائل، صافي. بديت كانت ديك المدرسة اللي قريت فيها، كنقول لديك الاستاذه: عافاك كتبي لي انا. Ich war nicht in der Lage, zum Beispiel eine داك شنو كنسميوه ال Einschreiben نكتبها راسي. Lebenslauf. Ja. Bewerbungsgespräch. Genau. كتعاونني، كنقلب من هنا من هنا، دوزت شي ثلاثة ديال Vorstellungsgespräch. ماشي كنقول لك زعما كنت واعرة وكنهضر مزيان، كتحفظ، كتشد دوك زعما الاسئلة اللي كيتحطوا، كتبريباريهم، كتحاول تحترم شوية ديال ال Grammatik وشوية ديال المسائل، شوية ديال مثلا الا سولاتك في ال domaine كتعرف شوية Fachsprache ديال ال domaine ديالك. ممكن تدي وتجي مع ماشي واحد اللي ساكت كاع. كتحاول تفهم وصافي. زعما راك عارف niveau B1 في المغرب، قاري غير في المغرب B1، راه ما توكلك ما تشربك في المانيا. حتى ما كتوقعوش منك انك كتهضر المانيا بطلاقه، ولكن كيتوقعوا منك شوية دي معاهم وتجي معاهم في الهضره، لان عارفين انك غتمشي وغيديروا لك Vorbereitung وغتعلم هنا مازال اكثر. اهم حاجة تكون عندك الرغبة باغي تجي. داكشي صافي. المهم دوزت، جاب الله التيسير، نجحت في جوج، واحد في مونشن وواحد في هامبورغ. يعني دوزتي ثلاثة ونجحتي في جوج. نجحت في جوج. عليك. برافو عليك. الله يبارك فيك. هذاك اللي في هامبورغ شويه، شوف المهم كنجيبو التعادل. ياك وقعت معاهم. صافي التعادل كاين. ولا درت ديك اللعبة ديال البحر امامنا البحر وراءنا والعدو امامنا، صافي ديك اللعبة الالمان صافي ركزتي عليها واقيلا. صافي ديك الساعة صافي فاش بديت مشيت كنقرا وداك الشيء، صافي زعما راه كاين un but خاصني نوصل له. وكيفاش لقيتي ديك الشركة؟ كيفاش لقيتيهم الشركة؟ كنت كتدفع لهم؟ كيفاش كنت كتدفع لهم؟ ولا السيدة اللي قريت عندها الالمانيه، واحد الاستاذة، هي اللي كانت كتعطيني الايميلات ديك الساعات. OK، ديال الشركات. ديال الشركات، ديال ال Krankenhaus، directement ال Krankenhaus، ما كاين لا Vermittlung لا والو داك. صافي داك ال Personalabteilung كتكتب له، كدير له Bewerbung، كيجاوب، كتجاوبك. انا جوج هذوك مراوات اللي جاوبوني في داك ديال مونشن، سميتو هذاك اللي كان في مونشن، يا ربي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، Schön Klinik. Schön Klinik، OK. عنده بزاف les Kliniken überall في Deutschland. OK، يعني شي واحد كيسمعنا دابا خصو يكتب direkt ال Krankenhäuser ولا السبيطارات. احسن حاجة من ديك Stellvertrag وديك هادي، غتدبر على الايميل ديال ال Krankenhäuser، تبقى تقلب انترنت هادي. Google Maps خيط عليك كاع Google. تكتب مع راساتك وراه كيجاوبوا، حيت هما راه عندهم ال Mangel، يعني راه هما باغيين الناس، علاش ما غيجاوبكش؟ يعني راه هذا. هي دابا مريم تقريبا داز الوقت غير كيطير مسكينه، داز 35 دقيقة وانا داير concept غير 40 دقيقه. غير دغيا دغيا باش نخلو الناس اللي عندهم الاسئلة حتى هما يطرحوا لك الاسئله. OK، دابا الا ممكن خلصنا شوية ومن بعد ان شاء الله نديرو شي بودكاست. ان شاء الله. ندخلوا في details. دابا من المانيا صافي جاوبوك شركه، جيتي المانيا، يعني هما تكلفوا لك بالسكن وتكلفوا عطاوك الخلصه. اش نقول لك علاش انا اختاريت هامبورغ؟ حيت هما هادو اللي جيت عندهم في هامبورغ هما عطاوني نسكن، يعني قلبوا لي على نسكن. اما هادوك الاخرين مع زعما we don't care، ما ناقشوش معايا الموضوع اصلا. جيت لعند هادو صراحة مهم التعامل مزيان، تلاقى ليا واحد السيد ديالهم في la gare، في ال Hauptbahnhof ديال هامبورغ. وبلا ما نقول ديك التلفه ديال انا ما عمرني جيت لاوروبا في حياتي، تا جيت اول مره. يعني داك الشيء كامل جيت صافي. المهم ال salaire، سولتيني على ال salaire ياك؟ لا، سولتك زعما واش كيساعدوك وقفوا معاك، يعني عطوك فين تسكني، كان ال salaire مزيان، معيشك مزيان؟ الحمد لله، الحمد لله. OK، يعني هذا هما اهم حوايج، هو عندك فين تسكني وعندك ال salaire ديالك باش تعيش. هي الانسان اللي باش يجي اول مرة ما يبقاش يدير دوك les comparaisons. مثلا حكا انا كنجي، يلاه جيت غنبدا نقارن راسي، مثلا انا كتقول شنو كيقولوا اغلبيه، حكا انا كنخدم كيفي كيف هذيك وهذيك كتاخذ كثار مني في ال salaire، حيت انا فاش جيت خصني ندير واحد الحاجة سميتها Anerkennung، وداك und bei mir das hat gedauert، راه تقريبا شي 8 شهور حتى العام باش هادي وهادي وهادي، ولكن الحمد لله كتخدم. صبر. كتخلص. صبر. هذا ماك مهم، ما كتحتاجش شي حد يصيفط لك الفلوس، هذه هي اهم حاجه. كدير Urlaub ديالك، كدير شوية sparen وصافي. وهذا اصلا الانسان شنو غيحتاج؟ هذا ماشي كتحاولي تاقلمي في الخدمة وتطوري من راسك، تقدر كاع ديري شي تكوين مهني واحد اخر، ولا ديري شي Weiterbildung، ولا كاع تبدل الخدمة ماشي ال domaine. ولا ديري ما عرفتش تطلعي شوية تكوني lighter، يعني كاين الافاق. هذا هو السؤال اللي كنسول حمزه، زعما ما عرفتش على السؤال في المغرب ولا كان شي واحد بغى يدير bodybuilding واش كاين كممرض؟ ها هو السؤال واقع هو هذا. حاليا مع هذا النظام اللي قلت لك الجديد ديال licence master، الممرضين مثلا خاصك، شنو هما الفوغاوزيتسيون اللي كتكون؟ خاصك تكون ممرض موجز من طرف الدوله، يعني خاصك ضروري تكون la licence ديالك في licence اللي خديتيها من الدوله، ياك؟ كاينين بزاف les instituts في المغرب، في المدن بزاف، و غير هما كاينين بعض المدن الكبار اللي فيهم كاع les disciplines، كاع les spécialités. قنيطره مثلا، بني ملال، فيهم غير دوك les spécialités اللي بزاف كيطلبوا، يعني قلال، مع خمسة اربعة des spécialités. من بعد كتقدر تبيفيربي وكدير ماستر. كاين ماستر في المغرب. كاين، yeah. Okay. السؤال اللي سولك نيت حمزة قال لك واش كتفكري ديري carrière في المانيا ولا باغا تبقاي غير ممرضة؟ واش غنقول لك، انا حاليا في واحد المرحلة اللي هي كنقول باقا اتطقس، كيقول كنطقسوا الاحوال، باقا ماشي sûre، باقا ما عارفاش راسي واش غنبقى هنا définitivement ولا ما غنبقاش هنا définitivement، يعني باقي ما شحال عندك من عام دابا هنا؟ شحال عندي من عام في المانيا؟ تقريبا 3 سنين. باقي جديده، باقي جديده. عليها. باقي جديده، يلاه باقي جديده، oui يلاه. شنو هما التحديات اللي واجهتيهم في المانيا من جيتي ديك الساعات؟ اول حاجة هي اللغه، كتلقى كتصدم، كتلقى كيهضروا عباد الله ما كتفهم حتى شي حاجة عليها. كنوصي الناس بزاف، كنقول لهم الناس اللي بغاو يجيو لالمانيا قراو الالمانيه، قرا. وانا ولله الحمد انا ich bin einer Mensch die viel beim Hören lernen kann. هادشي اللي عاونني، كنسمع، كنتعلم بالسمع، بحال شحال شحال ما كنهضر بها طايره. كنسمع. كاين مسكين الناس اللي كيتعذبوا ديال بصح، كيتعذبوا، ولكن الصبر صبر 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 صبر. حمزة قال لك نصيحة من عندي، بدا carrière سوا بقيتي سوا مشيتي. واش هذا صراحة نصيحة مزيانه؟ مع اختار غير ديري شي حاجه، وحنا شي ما عارفاش شنو من بعد، واش تبقى ولا تبقى المغرب ولا تبقى هنا، على نافعك، سوا بقيتي هنا سوا بقيتي مشيتي للمغرب. دابا المشكل مثلا الا بغيتي بهذا المنطق هذا ديال الا بغيتي تمشي ولا الا بغيتي تبقى، ما غاديش دير نفس القرايه. مثلا الا كنت انا je vise انني غنبقى في المانيا، راه غندير شي Weiterbildung ولا مثلا شي Fernstudium ولا شي حاجة بحال هكا اللي غادي نزيد نتخلص بها اكثر في المانيا. حيت مثلا الا درت مثلا شنو كاينه واحد la discipline جديدة سميتها physische Assistent. هاد physische Assistent كتاخذ ال Aufgaben ديال ال médecin من ناحية ديال ال Blutentnahme، ديك Infusion legen und so، هاد les tâches اللي كيكونوا في المانيا ديال les infirmiers في المغرب، ولكن هنا كيديروهم les médecins. خاصك تقرا فيها 4 سنين باش كتولي هذه. وهاد الدبلوم الا درتيه في المانيا ما غيدير لك والو في المغرب، ما غتستافد منه والو. مأكده من هاد المعلومه؟ اه، physische Assistent سميتها. شنو هما الشروط ديالها؟ خاصك تكون عندك Ausbildung in der Pflege، وخاصك تكون عندك Erfahrung ديال mindestens 2 Jahre in Deutschland. كتقدر تقرا Fernstudium ولا تقرا في la fac ولا كتسالي ديك 4 سنين، وكاينه في جوجل، تقدر غيخرجوا لك ال Aufgaben كلشي، يعني راه déjà خادمين، كاينين الناس فيها بزاف. ولكن السؤال دابا اللي هو شكون اللي خليك اصلا ترجعي للمغرب؟ ما كتفكرش على المغرب؟ لا، انا شوف، انا بعدا كنحماق على المغرب. انا نجيك الصراحه، انا راه غير داك ال salaire اللي انا عا فلوس، نجيك من الاخر، انا الفلوس اللي جابوني. كنعجبني الصراحة ديالك direct. ونجيك من الاخر، نبدا نزوق لك لا. والله العظيم الا جيتي الصراحة direct direct. صافي احسن من هنا. قال لك واحد الانسان، قال لك مريم زعما من الناس اللي طموحين وكفاءات اللي عرفتهم في حياتي. تبارك الله عليك مريم، الناس كيشكروك كتخدم معاك ولا شي حاجه. Merci beaucoup، الله يخطيك. دابا مريم اختي، شوف دابا الوقت داز، غادي نخليو فقط الاسئلة ومن بعد ان شاء الله نديرو شي بودكاست، لان القصة ديالك طويلة وخصنا نتعمقوا فيها اكثر. دابا بالنسبة للاسئله، الناس عندهم اسئله، نجاوبوا على الاسئلة ديالهم. الا بان لك شي سؤال جاوبي عليه. Okay. Warte. السلام عليكم. السؤال ديالي هو بالنسبة للممرض متعدد التخصصات من طرف معهد معترف. معهد معترف من طرف. واش منين كتقراي اللغة وكتمشي، واش كديري مده تكوين ولا نمشي نيشان نخدم؟ هذه هذه هي اللي كنسميوها Anerkennung، هي المعادله. يعني معادله، oui، ضروري من المعادله. معادلة كتكون مهم. دابا حاليا راه تاكتيفات الامور ما بين 6 شهور و 8 شهور. هذا ما كيديروا، كدير كتكون كتخدم وكتسنى تخرج لك ال Termin ديال l'examen، ديال الامتحان، Prüfung، وكدوز صافي. شنو لي ايه، شنو بان لك؟ قال لي واحد الولد: انت بنت بالنسبة 90%. بنت 90% زعما. لا، مع انك قلت لي هذا واحد مزال قلت لك. ونكذب عليك؟ نقول لك بالنسبة 90% ديال الناس اللي كيجيو على قبل الفلوس، oui. ونقول لك زعما هنا شنو راه هنا راه ما واش فعليا كاين فرق كبير ديال، واش كاين فرق كبير من ال salaire ديال المغرب وال salaire هنا؟ نقول لك باختصار 3 fois plus. 3 fois plus، بزاف، بزاف. يلا، 3 fois plus، يعني لا مجال للمقارنه. بزاف كنشكروك مريم، تبارك الله عليك، زعما كتب عليك تي مقاتله معاهم في البلاد. ميرسي. دابا قولي، دابا فعليا، دابا انت بما انك في المغرب وخدام في المانيا، شنو هو الاكبر الثقافة ولا الثقافة ديال الخدمة ولا système الخدمه؟ شنو الفرق اللي جاك فعليا، فرق شاسع ولا واضح ما بين المغرب وهنا في الخدمه؟ ما بين المغرب وهنا، هي هنا كاين اغارس اغارس، وفي المغرب كاينه بلاتي نشرب كويس داتاي، بلاتي نتكا شويه، بلاتي ما غنجيش، بلاتي. هذا ما كان، هذا هو الفرق الوحيد. هنا الناس منضبطين، هو الانضباط. انا لا اسيء الانضباط. كل هنا الانضباط، العسكر ها ما كانش. صافي، غرس غرس. واش ضروري B2 باش نقرا ال Pflege؟ ب Ausbildung حاليا ضروري، حاليا ضروري ال B2. شكرا خويا اسامه، قال لك احسن live. شكرا اسامه. قال لك السؤال ديالي، راه لاحظتوا، قال لك لاحظتوا في الممرضين اللي كيجيو هو الاندماج بالخدمه، بحكم في المغرب كيكون نسبه ديال منطقة الراحه، okay. عنده الصح. غير شنو تنصح الممرض؟ قال لك زعما شنو تنصح الممرضين اللي خدموا في المغرب وجاو هنا باش يندمجوا دغيا، كيجيو باش دغيا يندمجوا، ان ال système مختلف تماما. اتندمج، شفتي، الا كنتي flexible، الا كنتي انت flexible في la personnalité ديالك غير في المغرب، بلا ما تقول المانيا، وكتندمج مع ديك البلاصة اللي انت فيها، غتندمج فين ما مشيتي، überall in der Welt غادي تمشي كما كيديروا الناس، ديروا وهني بالك. مريم، شي نصيحة الناس في المغرب بغاو المانيا يديروا ال domaine ديالك. النصيحة ديالي ان الناس اللي ambitieux وباغيين يحسنوا حياتهم ويزيدوا القدام، حتى حاجة ما تحبسهم. قراو، قرايه هي الحاجة اللي sûre في هذه الحياة اللي كتحسن لك حياتك، اما داكشي الاخر كيبقى غير تقمار، يقدر يصدق، يقدر ما يصدقش، هذا ما كان. قرايه ثم القراية ثم القرايه. Okay، نجو لل game ديالنا، المغرب في كلمه. بلادي، بلادي العزيزه. بلادي. كلمه. سميتو المانيا في كلمه. صرامه. صرامه. الشعب الالماني. معقول. اللغة الالمانيه، مع شنو بزاف الاسئله. مشعككه. مشعككه. ال domaine ديالك. زوين بزاف. الفلوس. مهمة. مهم. حلالا طيبة. حلالا طيبة. قال لك حمزة، واش كتنصح الممرضين يجوا لألمانيا؟ سؤال زوين صراحة. إذا كان الهدف ديالك تحسن وضعيتك الاجتماعية، الاقتصادية pardon، المانيا هي المفتاح. اذا كانوا عندك اخويا التزامات عائلية وكنتي من داك النوع اللي كتبغي، يعني الراحة النفسية ديالك كاينه غير في المغرب وفي الاجواء المغرب وفي متعلق بالاسرة ديالك وبالعائله، قرار يبقى لك. oui، اخر مرة كيبغي قرار ديالك. قال لك شنو هما المميزات ديال ال Pflege على ال domaine ات الاخرى؟ هذا كيبقى كل شخص، فهمتيني، يقدر واحد كيعجبو ال IT، واحد كيعجبو، كل واحد شنو كيعجبو هذا، فهمتيني. وهي كنظن مريم كتعرف ال domaine ديالها، صعيب تهضر لك على domaine واحد اخر اللي ما كتعرفيش. يعني هذا خصك. قال لك شحال المدة باش يخرج لك الاعتراف ديال الباك؟ على حسب الباك، ما المهم الباك، انا حيت انا دفعت الاوراق كاملين، ال bac، ال diplôme، كلشي، يعني المعادلة allgemein. كتدفع كلشي، هي ما كتدفعش الباك. دفعت كلشي. انا ما مستغرقاتش ليا بزاف، حيت بحكم ان هاد شليسفيش هولشتاين كيسرعوا الامور، انا شهرين. شهرين. Okay. مريم قالت لك تبارك الله عليك مريم. الله يحفظك، الله يحفظك. ناخذ اخر سؤال مريم ونمشيو. قالت لك okay، بالنسبة للعنصرية قال لك: hast du bis jetzt Rassismus in der Pflege erlebt؟ Jamais والله. Okay، ما كاينش عنصريه، okay. لا لا. قال لك واحد السؤال على السؤال اللي سول واحد حمزه، قال لك المميزات هي الفلوس والافاق في ال domaine. Okay، راه كاع ال domaine اخويا حمزة فيهم فلوس وفيهم افاق. تجي تشوف خصك، فهمتيني. تمام. مريم، شكرا بزاف الوقت ديالنا فعليا. شوف، والله live زعما زوين واستفدنا منه بزاف وبزاف المعلومات، ولكن ال concept راه تقريبا في 42 دقيقه، ولكن ان شاء الله نخلو شي بودكاست ولا شي بودكاست غنجمعك انت ونجمع كاع الدراري اللي معايا اللي هذا، حمزه، اسامه، كاع الدراري، ندير شي بودكاست كاملين ان شاء الله يكون حقه طريقه. شكرا لك بزاف، و اخر حاجة قبل ما نختموا، مريم في كلمه. حمقى. حمقى. لا لا، تبارك الله عليك، زعما بعقلك. الله يحفظك. الله يحفظك. Okay، شكرا لكم بزاف، شكرا لك اختي مريم انك partagé من القصة ديالك، صراحة كان صراحة زوين، وشكرا اي واحد داز معنا في ال live، شكرا لكم بزاف، نشوفكم ان شاء الله في live واحد اخر. تبارك عليكم. على خير. على خير، bye bye.